كل عام وانتم بخير، وان شاء الله السنه الجايه بتكون سنه خير علينا جميع، والله يخلينا رئيس ويخلينا الوطن. كل عام وانتم بخير، وسوريا بخير، ورئيسنا بخير ان شاء الله. ضلوا بالف خير، وان شاء الله تروح الازمه ونرجع مثل ما كنا اول قبل 2011، وكل شيء بيرجع مثل ما كان. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير عليكم وعلى الشعب السوري وعلى قائدنا بشار الاسد وعلم العربية، وإن شاء الله بترجع أمور سوريا بخير مثل ما كانت وأحسن إن شاء الله. هلا بالعيد الكريم نتمنى دائما الخير والصحة لكل أحبابنا وللوطن وقائد الوطن، نتمنى الخير للجميع، نتمنى البلد ترجع أحسن مكانة. أمنياتي تنتهي الأزمة وترجع سوريا كما كانت بالأول. كل عام وأنتم بألف خير، إن شاء الله سوريا بترجع مثل ما كانت من زمان يا رب. كل عام وأنتم بخير بمناسبة قدوم عيد الأضحى المبارك، نتمنى للشعب جميعا الخير والمحبة والسعادة.